مرحبا اسراء. اهلا وسهلا. كيف الحال؟ الحمد لله. ليش ابتعدت؟ تعال. تعال، وين رحت؟ اذا طلبت منك تعرفين زوجك للمشاهدين، ايه. شو راح تعرفيه كزوجة مو كاعلاميه او كذا؟ صديق. صديق. ورفيق الدرب. مهم. تمام. اسراء العبيدي، ايش قد مهم الزوج يكون دافع المعنوي مهم بحضور المرأة بالمجتمع وبكل الميادين؟ شوف، جدا مهم، لانه اذا هو ما كان يحفزها دائما ويكون الداعم الاول لها، ما راح تستمر حياتهم سوا ولا راح يكونون هم متفاهمين اصلا. فضروري انه هو يكون الداعم الرئيسي لها. من السيدة الأولى بحياتك؟ والدتي الله يرحمها. الله يرحمها. شكرا جزيلا. شكرا لك. شكرا. السلام عليكم. انفصال إسراء العبيدي عن زوجها بعد العنف اللي تعرضت له. نشرت عدة مقاطع وهي منهارة وتقول إنه أنا تعرضت للتعذيب والعنف من قبل زوجها. شنو رأيكم بهذا التصرف؟